لك يا نشر تعيط ليه؟ نفسي اروح الملاهي يا نونا. انا هجيب لك الملاهي حد عندي. بجد يا نونا؟ ايوه ده في ملاهي كبيره عندي. هي وانا ايه رايك في الملاهي دي يا ماشا؟ الله دي حلوه قوي يا نونا، يلا نفتحها بسرعه. يلا. ايه ده يا نونا؟ واو دي الملاهي؟ دي جميله قوي. وهم بيقعدوا هنا، دي عليها ايه؟ دي بنوتة؟ اه. ودي ايه، ولد؟ اه. يا سلام، دي ولد وده ولد ودي بنت. دول جمال قوي يا نونا، دي اللعبة دي جميلة. معاكي ايه كمان؟ بصي معايا ايه؟ وريني معاكي ايه، هاتي كده. بصي واو، بصوا ايه اصحابنا معانا. حصان. حصان ايه ده؟ حصان بنقول عليه ايه يا نونا؟ حصان وحيد القرن. الله يا اصحابي ده جميل قوي، يا سلام. شايفين بتهز ازاي؟ يا سلام. ومعاكي ايه كمان يا نونا؟ معايا عجله. واو دي جميله قوي، العجله دي بتمشي بجد؟ دي اللي هي بتاعتي، في الحاجه بتاعتك او الشنطه بتاعتك او الروج بتاعي. يا سلام الله، او اللعبه بتاعتك دي حلوه قوي. دي مش عايزه تركب، هاتي ماشي كده نركبها. بيب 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 بيب. ايه ده يا ماشا، شطوره ماشا، طلعت شاطره وبتسوق العجله يا نونو. انا عارفه. شفتي الجمال؟ مبسوطه يا ماشا؟ اه بس انا عايزه اركب ده. تركبي الحصان كمان؟ اه. يا سلام، ده انت مبسوطه بالملاهي قوي يا ماشا. اه. هاي ايه الحلاوه دي يا ماشا، انت راكبه وحيد القرن وبتتمرجحي كمان يا ماشا؟ اه. مبسوطه؟ اي ماشا وقعت. يا خبر، وريني كده ايه اللي هناك ده؟ ده المرجيحه يا بنتي. لا لا وريني، ده ايه، شجره دي ولا نخله؟ لفي كده، وريهاني كده. اهي. الله شايفين يا اصحابنا؟ دي فيها علب لذيذ. دي نخله يا نونو، دي نخله جميله. نخلة. اللي بيبقى فيها البلح يا اصحابنا. البلح ده جميل جدا. طبعا. ايه رايك في لعبتنا النهارده؟ حلوه. عجبتك لعبتنا؟ اه. عايزين نقول لكل اصحابنا ايه، يشتركوا في قناتنا ويضغطوا على ايه، على زرار اللايك اللي علامه ايده لفوق. اه. وكمان يعملوا ايه، يضغطوا على جرس التنبيهات. اه. صح. اه. يلا نشوفكم مع لعبه جديده يا اصحابنا. باي باي. Bye-bye.